اهلا حبيبات قلبي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. يلقاكم الفيديو تاعي كامل لاباس. اول فيديو باذن الله بعد فيديو العودة ان شاء الله. جبت لكم روتيني الخفيف الظريف بعد ما نخلص الخدمة. بعد ما نخلص خدمتي نولي شخصيتي المربية والأم وربة البيت. نروح قبل ما يجي بني بواحد الربع ساعة، نخاف يجي يلقاني مازلت ما وصلتش ولا نكون بعيدة، يعني لازمني نروح قبل ما يجي بربع ساعة. بالمناسبة هذا ال outfit تاع اليوم، ما تنساوش تخليوا لي رايكم في التعليقات وخليوا لي الالوان tendance لربيع وصيف السنة ان شاء الله. كما قلت لكم نخلص خدمتي نروح لداري، نبدا روتيني كأم. وهنايا كي يجي ميرو نستقبلو، نشوف معاه واش دار، نحكي معاه، نشوف واش جاب، كلا ما كلاش، يعني مدايره للمربيه تاعو هكا carnet صغير تكتب لي فيه كلا ما كلاش، يعني شوية هو صعيب في الماكلة. نحيلو قشو كما راكم تشوفوا المقاطع اللي مخليتهم لكم تفرجوهم. نحيلو قشو، نبدلو، نعطيه حليب اونكا يحب يشرب حليب، نلعب معاه شوية. ال période هذه قاعدة نعلم فيه الشيء اللي يصرى معاه، يعني في la crèche ولا برا، قاعدة نعلم فيه يجي يحكي لي. هو مازال ما تعلمش يعني به يجي يحكي لي، mais هكا نتناقش معاه، نحب نفهم، نسمي له اللي معاه في la crèche به يولي يهدر هكا. ساعات نفهم منه كلمات، ساعات ما نفهمش، راكم تعرفوا. احسن زيد جيب وحده، زيد نجيب حطها هنايا. بعد ما يجي باباه يستلم المهمة اللي كنت ندير فيها، يعني يولي يقعد معاه ويلعب معاه هو ولا يحب يخرجو، نتوجه directement للكوزينه. يعني الدار تكون مفروزه، نفرز في الليل ليلة قبل، ونفرز شوية الصباح قبل ما نخرج، يعني تكون الدار مفروزه، نخلي الكوزينة نظيفة به ما نتروش. نتوجه directement واش عندي. اول حاجة نبدا بها généralement نفرغ الماعن اللي مغسولين من la vaisselle واللي غسلتهم بيدي، ونتوجه ندير العشاء، نشوف واش عندي مهام كاتبتهم في قائمة المهام تاعي، معلقتها في الفريجيدار دوك تشوفوها. واليوم الامير الصغير ما خرج، قعد مع باباه في الدار وقعد معايا في الدار، قعد يعاون فيا في المهام باه تلهي ولادكم، يعني ما يهبلوكمش، خليوهم يعاونوكم، يوليو يحسوا رواحهم مسؤولين ويحبوا يديروا الحاجة ويعاونوا. كما راكم تشوفوا امير في les vidéos ساعات يكسر الحاجة وساعات يفسدها بصح معليش، l'essentiel يتعلم وما يبقاش غير يبكي لي ولا يحوس على تليفون ولا، l'essentiel نلهيه. اليوم عشايا كانت تليتلي، هذا هو ال planner اللي قلت لكم تاع قائمة المهام تاعي وقائمة المشتريات. عشايا اليوم درت تليتلي، ما حطيت لكمش كلش، يعني اذا حبيت نقسم لكم هكا، ندير العشية ومن بعد فيديو خلاف ندير لكم في الليل باه ما تملوش من les vidéos، يكونوا طوال ويكونوا منظمين بعد. حطيت عشايا يطيب وجيت نطبق القش اللي ما يخلصش يا البنات. شكون فيكم اللي كيفي لازم منين تدخل للدار لازم كاين القش، يا يتغسل يا يتطبق يا يتنشر، l'essentiel كاينه حاجة. بالنسبة للقش اللي يتنشر généralement نكون قبل ما خرجت يعني الخدمة نحطو يتغسل، كي نجي نلقاها la machine خلصت ننشرها وخلاص. وهنايا تكون خلصت العشية تاعي، يعني بدا يطيح الليل، وقت العشاء، وقت الروتين الليلي. اذا حبيتوا هاد النوع من les vidéos خليوا لي في التعليقات باه ندير لكم مقاطع اخرى ان شاء الله، وندير لكم طريقه تنظيم الوقت باه تنظمي روحك برا والداخل وكل شيء. ما تنسونيش بال like والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الاشعارات باه يوصلكم كل جديد. شكرا بزاف للناس اللي تفاعلت معايا في الفيديو. العودة، سلام.